دونك السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. في الحصه اللي فاتت كنا شفنا الديسان ديال هاد لا بيس ولا كونسيبسيون ديال هاد لا بيس. أه... دونك اللي بغي نسولكم عليه، الحاجه الوحيده اللي نتوما ما خدمناهاش هو ان كل بيس نخدموها بعده طرق مختلفه نظرا لضيق الوقت، فهمتي؟ ما نقدروش نديروها هاد. بالنسبه للسوليد كان الفورماسيون ديالهم عندهم طويله، فاش بدينا لا بيس كنشوفوها بثلاثه الطرق ولا بعد الطرق. دونك ما فيها باس اننا واخا نشوفوا غير شفويا هاد الشيء دابا معاكم، باش يبقى لنا الوقت شيط في الكاجي باش نكملوا بزاف الحوايج في الاخر. دونك هاد لا بيس هادي اللي مقابله معانا، واش نقدروا نصاوبوها بشي طريقه اخرى مختلفه على الطريقه اللي صاوبناها هذيك المره، ولكن تكون ساهله؟ دونك الطريقه اللي درنا هذيك المره كنا صاوبنا بارتيه كامله على انها كور ما فيش الفيد من الداخل. من بعد درنا اوبيراسيون بوليان خوينا. دونك حاولوا تعطوني شي فكره، تعطوني شي ايدي، واش كاينه شي طريقه تسهل علينا هادشي؟ نقدروا نديرو بالنص. وي النص سي فري. هاد النص هذيك الحصه ما كاينش عندنا نصاوبو هادي كامل، كنا نصاوبو غير هاد لابارت. هذه هي اول فكره. من بعد هاد لابارتي كامله، بارتي 1 غنديرو لها السيميتري اللي هو هاد لابارتي، وهذا هو اكس دو سيميتري. زيد فكره اخرى، واش كاين شي طريقه سهله؟ باش نكونوا متفقين، كاين هذا 1 2 وكاين حتى هنا لا ميم شوز. هذه بارتي وهذه بارتي، هنا كاين الان وكاين 2 عاوتاني. دونك يعني غنقدروا نرسموا غير شنو، غير ربع ان سيركل. دونك واش كاين شي فكره يعني نرسموها دغيا دغيا من غير هاد الافكار؟ انا جو سي با، يعني كنسولكم. نقدروا نرسموا التحتانيه الاولى، ديك إيه؟ اللي فيها البريك التحتانيه الاولى، نسيب الثانيه فوق منها. الخطا الاخر اللي درنا ديك الحصه هو اننا رسمنا هاد لابارتي راسها، ورسمنا هاد البارتي هادي راسها. كان بامكاننا نرسمو هادي كامله دقه واحده، وضع جوابيتها لكم في واحد الحصه. بهاديك ديال نخدموا بالميتي اكستروجن. ابار ميتي اكستروزيو، يعني نخدمو بديفينيسيون دي بروفيل كتبقى افضل بكثير على الميتي اكستروزيو. الميتي اكستروزيون تقدر تبقى تكالكيلي بزاف الحوايج، تقدر تلقى شي ديفو حتى الاخر. دونك ديفينيسيون بروفيل اللي غادي نديرو ليه ليكستروزيون كتبقى افضل بكثير. مي تا ميتي اكستروزيون هي مزيانه، ملي باش كنديرو ديفينيسيون بروفيل يعني حنا كنوليو كنتحكمو، عكس ديال الميتي اكستروزيون احيانا هي كتحكم فيها. سيو شنو هي الكيسيون؟ دونك الكيسيون هي واش هاد لابيس كاينه شي طريقه سهل باش نرسموها، يعني تكون خف من الطريقه باش رسمناها الحصه اللي فاتت؟ هذا هو السؤال. فوالا فكروا ومن بعد ردوا عليا في الجروب في اي وقت، فهمتي؟ سواء دابا سواء ما تسليت نص الليل واحد الليل، المهم تردوا عليا. دونك هذا جاني، ندوزو لابيس الثاني. دونك شنو البياس بغيتو نبداو بها؟ ندوزو لهادي. اش بغي نعطيكم هادي ولكن ما عطيتهاش لي كونفليكت، نسيت من الدراري ديال السوليد خداها. دونك هادشي نديرو هادي كونفيرسيون. هادي
مي هنا هذه واضحه، اللي ديسان باين محلات لي. ليه. دابا ماشي اللي ما حناش، راه غير شويه تفكير، راه انت غادي تسمح انا ديك الساعه. مشى الدوسي ديكاج. هاو غادي معاه صدق. عرفتي علاش ما حناتكم؟ باش نكونوا واضحين. هادشي اللي جينا نشوفو هنا كان هاد ديسان طرواد، يعني كنا كاين قدامكم ديسان طرواد دي كانتو غادي ديروا شي حاجه. واخا هكاك جو سي انهم الناس وصلوا للبارتي اللي هي مهمه، اللي هي لا بارتي اللي كاينه هنا لداخل. يعني ما بزاف يعني ما كيعرفش يفرق بين البوش وهاد لا بارتي هادي اللي كاينه هنا لتحت. يعني كيجي كيدير بوش، ولكن هاد لا بارتي هادي اللي كاينه لتحت يعني ما كيديرهاش، كيوحل فيها. دونك انا ما كيهمنيش ديسان 3 دي، حيت ماشي ديما يكون عندي. انا خاصني كيهمني الديسان 2 دي كيفاش نتحول منه لديسان 3 دي ونعرف كيفاش ندير ليه، يعني كيفاش نقراه. يعني تو سامبلومون هذا ديسان تحط قدام، يعني انا كيفاش خاصني نشوفو. يعني ماشي نجي نبدا نتبع هاد لي في هادو مفهومينش. واحد كيقول لي كوط ناقصه، الاخر كيقول لي لا كوط ما كايناش. شوف مزيان دوك شويه عليك الى اخره. دونك هذه هي فيد فاس، هي الفي الرئيسيه، هي هاي. هنايا تو سامبلومون جاو عطاك واحد الفيد كوب من الوسط اللي هي هادي اللي هنا. دونك هادي دابا وعلاش باش توضح لك شنو كاين الوسط. دونك شنو وضحات لك شنو خط حتى هاد لابارتي هادي اللي كاينه هنا. هاد لابارتي هادي اللي كاينه هنا راه هي هاد الساكل هادي. فوالا جاو عاوتاني عطاوك حاجه اخرى، عطاوك هاد الفي، جاو دارك واحد الكوب هنايا على هاد الشكل اللي هي هادي. زادوا وضحوا لك اكثر، قالوا لكم كوا هنا في هاد البلاصه اللي درنا الكوب هنا لداخل راه ما عندناش لا ماتيير، هنا عباره غير على ترو. باش عرفنا ترو حيت سامبلومون عطيناك ديامتر. دونك جاو عاوتاني ونراوك حوايج اخرى، قالوا لكم كوا هنا راه عندنا واحد الغيون، ولكن هاد الغيون باش ما نمشيوش خاطئين، هاد الغيون اون سي جامي، يعني واش هاد الغيون كاين غير حتى لهاد البلاصه ولا غادي طالع حتى لهاد البلاصه. يعني انت ما بانش لك. كاين اللي جا عطى الغيون غير في هاد البلاصه وعطاني بارتي النص ديالها سيلندريك، يعني النص ديال سيلندر رسموا ليها، والبارتي اللي فوق عطاها اكستروزيون. حاجه اخرى اللي ردوا لها البال باش تعرف هاد لابارتي واش سيلندريك ولا لا، راه داير عندك هنا واحد الاكس. هاد الاكس ديما رد ليه البال، ملي كيكون عندك اكس يعني بارتي سيلندريك هنا. وهنا 72 هذه اللي عطاوك هنا كوم اناليز هنا على انك هنا ما عندكش سيلندر، هنا عندك غير اكستروزيون. دونك هادشي هاد لي ديتاي الصغار خاصنا نردوا لهم البال وصافي. هذا ما كان. دونك نجيو نبدا هنا. خاصني نرد البال باش ما نديرش اخطاء بزاف. لا بياس عندي الا جيت شفتها من هاد الفي ولا من هاد الفي تو سامبلومون غادي نرسم غير النص ديالها، يعني نرسم غير هاد لابارتي غير هادي. من بعد غيكون عندي واحد اكس دو سيميتري اللي هو هذا، لا ندير ليه بارابور ليه السيميتري ديال هادي كامله هنا. دونك نبدا. اول حاجه نقدر نبدا بها هي هاد لابارتي، حيت ساهله وباش ما ديرونجينيش في الاخر. نبدا بهاد لابارتي باش ديريكتومون من الاول نعطيها على انها خاويه. تو سامبلومون نديسيني نفس هاد البروفيل هذا ولا هاد ليسكيس نديسيني. نجي لكاتيا ديماري كونسيبسيون ميكانيك بارت ديزاين. اوكي. هنا كما ديما ندير الشوا ديال البلون ديالي كيلكو سوا. مثلا ناخذ هذا، ناخذ فيه اسكيس، نجي لهنا. هنايا ما بقاش نفكر بزاف ناخذ كونتور ولا جي كونتور وبقى تخطط به. يعني تاخذ كونتور جي هبط لتحت وعاده دير ليا هذه بحال هكا، باش ما ندوش معنا. ديما باش ما تلافش خذها على انه اشكال عشيادي كما كنقول لكم. هادو اللي تحت عباره على دو ديال لي ساكل، نجي نحطهم دوبل كليك على ساكل
ننطلق من السونتر، ها الاولى ها الثاني. حتى هنا مزيان. الفكره الثانيه شنو هي؟ اشكال اعتياديه. هنا عندي ريكتونغل، ما نمشيش بعيد، ناخذ لين ولين ونبدا نضرب. غير ريكتونغل سي سامبل. غتجي تاخذ ريكتونغل، غتاخذو من هاد البوان وتجيبو حتى لهنا، وجيبوها حتى لهاد البلاصه، من بعد دير اشاره. دونك هاد البوان مع هاد الساقل كونترانت جيومتريك كوينسيدونس. فوالا، ما نضيعش مع الوقت بزاف. حتى لهنا كلشي غادي مزيان. تو سامبلومون نشد هادي وهادي وهادي. اش غادي ندير ليهم؟ السيمتري شي اخر. غتقول لي علاش ما درتيش هاد البارتي هادي اللي هنا؟ واش هاد لابارتي مهمه ندير لها السيمتري؟ لا، تو سامبلومون ما نديرش لها السيمتري. شناهي؟ غندير السيمتري هنا. فوالا، هنايا دوبل كليك على كوطاسيون ونجي نبدا. هنايا عندي شحال؟ الغايون الاول، لا لا، الغايون الاول هنا شحال؟ غايون ديال 38 وهنا غايون ديال 46. فوالا، نجي نبدا غايون. دونك هنا نحول الغايون، هنا 38 وفي هادي شحال؟ 46. ديريكتومون كتب لي باش بالفعل. علاش؟ حيت داكشي غادي هو هذا، يعني مشينا بطريقه منظمه، ما غاديش نبقاو نضربوا بزاف. بقى لي غير الطول من هنا لهاد الاكس، ما نفكرش فيه بزاف. ارجع للتيسع، تو سامبلومون غادي نشوف غير من هنا لهنا. دونك هنا عندي 72، 72 ندير لها موان 16. دونك 72 موان 16. دونك شحال غادي تعطينا؟ دونك ما نفكرش حتى هي معاها بزاف. دوبل كليك 72 موان 16 فاليد. دونك حتى هنا كلشي مزيان. انا ليا دابا الوجه ديالاش افاسور. دوبل كليك عليه، هادي نسيبريميها، هادي نسيبريميها، هادي نسيبريميها، هادي حتى هي. فوالا، هادي الا جيت سيبريميتها نشوف واش غيطرا. كيوليو ليا بالبيض. فوالا. دونك هنا ندير واحد ندير هادي نديزاكتيفيها، ندير كونترول زد، نرجع هذا الا حيدتو هادو يوليو ليا بالبيض. علاش؟ حيت هذا مكغي ليا واحد كونترانت ديال كوانسيدونس مع هاد لاكس، يعني غادي في ميم لين. تو سامبلومون باش ما نديرش مشكل، دوبل كليك عليه، اليمون دو كونستراكسيون. اوكي صافي، وغادي يبقى لي في بلاصتو، غير هو كيولي غير عنصر مساعد. دونك هنا غادي نجي عندي سورتي ديسكيس. ساليش من هاد لابارتي. شنو غادي نعطيها؟ اكستروزيون. غادي نقول لها مثلا، نقدر نقول انفيرس ديريكسيون تاع الجهه الاخرى بحال ولا انفيرس ديريكسيون تبقى من جهه اخرى. بشحال غادي ندير لها ليكستروزيون ديالي؟ هنايا ردوا البال. دونك هنا عندي 72. فوالا، من هنايا لهنا حنا شنو قلنا؟ كنرسمو غير النص، يعني ناخذ غير هذا النصف هذا. فوالا، دونك 72 ديفيزي سيغ 2 36. 36. فوالا، بيرسي. هذا مالو هذا حتى هنا، اجي حتى هنا الحق قبل ما تجي هنا. فوالا، دونك ناخذ اكستريزيون قالنا الاستاذ ب 36. فوالا 36 بحال هكا. نجي نكمل. واش هاد لابارتي يعني مفتوحه كامله؟ لا، هي مغلوقه. فين؟ بهاد البلاصه هادي اللي كاينه هنا. يعني حنا خاصنا نغلقوها، ولكن خاصنا نعرفوا بشحال خاصها تغلق.
دونك هي 72. ولاحظوا البلاصه اللي ما فيهاش لا ماتيير هي هذا، من هنايا لهنا. فوالا. دونك هاد البلاصه اللي من هنا لهنا شحال هي الغايون ديالها ار 20. دونك هاد ار 20 غنضربوها في جوج باش تعطينا شنو القطر اللي هو 40. وحنا شنو كنعرفوا كنرسمو غير النصف، يعني غتولي ليا غير 20. حنا باغيين غير 20، يعني البلاصه اللي خاويه عندنا من هنايا لهنا 20. نتمنوا تردوا معايا البال. وغادي يبقى لي هاد البلاصه هذه اللي هنا باش غادي نلقاوها تو سامبلومون هي 36 باش درنا ليكستروزيون ناقص هاد 20 هي شحال؟ هي 16. دونك لا بارتي اللي عامره هنايا بلا ماتيير هي شحال؟ هي 16. ولا جيتو ديساه باش عارفه واش بغا ولا لا، ها هي عطاوها لك في هاد الفيد كوب، عطاو لك كوم كوا راه عامره. ملي كيكونوا لي زاشيغ يعني راه عامره، يعني تما معدي لا ماتيير. دونك هنا تو سامبلومون غادي نجي غناخد في هاد السيرفاس هادي ناخد فيها اسكيس. فوالا. وغادي نجي غير لهاد البلاصه هادي اللي انتيريور وندير لها كونفرتور ولا بروجيكسيون دي زيليمون 3 دي. فوالا. من بعد غناخد هذا وغادي ندير ليها بحال هكا غنفيرمي كونتور ديالي. فوالا على هاد الشكل فاسيلمون. دونك غادي نجي ندير سورتي ديسكيس وشنو غادي نعطيها اكستروزيون. اكستروزيون بشحال؟ ب 16 مي انفيرسي ديريكسيون. اوكي. الا جيتي بغيتي تاكد تو سامبلومون ها انت تاخد هادي بحال هكا من هاد السيرفاس حتى لهاد السيرفاس غنعطيك 20. هاد 20 راه تو سامبلومون هي هاد الغيون هذا اللي هو الديستونس من هنا لهنا. دونك غنجي نكمل. نجي نكمل انيلي. فوالا. هنايا كنلاحظ كوم كوا راه عندي هاد لابارتي فيها غيون متفقين، وتا هاد البلاصه اللي كاينه لتحت هادي ديجا درناها. دونك شنو خاصني ندير؟ ما نقدرش ندير بوش ولا الى اخره. غادي نرجع للديسان تو سامبلومون ساهله. غادي ناخد غير فونكسيون كونجي مابقاش نفكر فيها بزاف وناخد هذا هاد لاين ونعطيه شحال؟ غنعطيه 20. علاش 20؟ حيت هنا راه عندي غايون ديال 20. سي سامبل وغادي ندير اوكي ديريكتومون كتعطاني. فوالا. شنو غادي ندير دابا؟ خطا اخر درتو باش تردوا معايا البال شويه. دونك هنايا في الاول قلنا هاد البلاصه فيها ترو، ياك فيها ترو ولا لا؟ يعني لا ماتيغ ما كايناش، مي علاش حنا ما عطيناش ترو؟ دونك خطأنا. ماشي خطأ، ما غير هو غنضيعوا الوقت الا خلينا حتى الاوبيراسيون خلاص. دونك تو سامبلومون غادي نرجع لهنا الكور برينسيبال، غنرجع لهاد ليكستروزيون هذا و تو سامبلومون ناخد سيركل. ها هي ناخدها في هاد البلاصه غنعطيها كود ديالها، يعني جو سي با شحال هنا 42. فوالا دوبل كليك مي ديامتر دونك 42. فوالا هذه هي الطرو ديالي هي هذه. دونك دابا غادي ندير واحد سورتي ديسكيس. فوالا كتعطاني بحال هكا ها هي كاينه. شنو اخر خاصني ندير؟ كنلاحظ هنا هاد لابارتي عندي فيها غايون ديال ديال 18. دونك غادي نجي لهنايا ناخد كونجي وغادي نعطيه في هاد البلاصه هادي ديريكتومون كياخد ليا الحرف كامل. دونك غادي نعطيه شحال؟ 18. حتى هنا متفقين. شي اصعب بارتي في هاد لابيس هي هادي. الا صوبتي غير هاد لابارتي صافي ساليتي لابيس ديالك. هادي هي اصعب حاجه، ما كاينش شي حاجه اخرى هادشي تجي اللي ليا وقع سهله. لي. انا درت اللاكس، درت درت ديك 600 كنفكر نسيت. دونك هاد لابارتي هادي هي اللي غتكون درتي فيها خطا وصافي.
دونك بما اننا وصلنا هاد لابارتي هادي دابا نكمل الامور واضحه كوضوح الشمس. غادي نجي نقدر دابا نرسم هاد لابارتي اللي كاينه هنا. سي سامبل. كيفاش غادي ندير؟ تو سامبلومون كليك على هاد السيرفاس ناخد فيها اسكيز. فوالا نقدر ندير جاتني من هاد الجهه دونك ماشي مشكل. نجي غادي نرجع للديسان. كنلاحظ هنايا واحد القضيه، هنا عندي فورم او بلون وتا هنا الوسط عندي فورم او بلون ياك ولا كونتور او بلون اللي السونتر ديال عنده دو ديال لي سونتر ولا دو ديال لي زاكس هما هادو. فوالا كاين بجوجهم يعني هذا عنده ميم سونتر وهذا الغيو عنده ميم سونتر ديال هذا وتا هذه اللي كاينه هنا عنده ميم سونتر. دونك شنو غادي نمشي ندير؟ تو سامبلومون غادي نجي لهنايا غناخد فورم ولا كونتور او بلون على هاد الشكل. مفكرش بزاف غادي نرجع فيها. غادي ناخد الغيون ديالو شحال 60. نرجع لك الديسان ديالي دوبل كليك على هادي 60. فوالا سي سامبل. من بعد غادي نشد هاد البوان هادي اللي كاينه هنا اللي هي السونتر ديالو مع هذا غنقول ليه كونطرانت جيوميتري كونسونطري سي بي. فوالا ونقدر ناخد غير كوطاسيون ناخد هاد السونتر مع هاد لاك بوطون دروا كونسونطري سي بي. حتى لهنا كلشي مزيان. نجي نكمل في نورمال. انا غناخد من هاد البلاصه هادي هي حتى لهنايا. فوالا ما جانيش الوسط علاش كيدي بلاصه هكا سي سامبل مع هاد الاكس اللي كاين الوسط كونطرانت جيوميتريك كوانسيدونس. فوالا من بعد دوبل كليك على افاسور ولا نخليه حتى للاخر ما كاينش اشكال. دونك شي هاد 60 هادي اللي معجباتني نقدر نسيبريميها ونجيبها من هنا. نعطي الغيون ديالي من هنا وغادي يبقى ليا بالبيض. ديما اين فوا كتفتح الغيون كيولي لك بالبيض. علاش؟ شنو اللي خاصني نعطي؟ ديريكتومون ما تفكرش بزاف. هذا ما مكتوب عليه لا فيرتيكال لا والو. دونك خاصك تعطيه واحد الكونترانت كليك على هادي تقول ليه فيرتيكال ديريكتومون كيرجع بالخط. فوالا حتى هنا كلشي مزيان. غادي نجي ناخذ واحد كونتور او بلون اخر على هاد الشكل ونقول ليه هذا. دونك دوبل كليك على هادي. هذا مع هذا بوطون دروا لا كونسونطري سي بي وهذا مع هذا بوطون دروا لا كونسونطري سي بي. حتى لهنايا كلشي مزيان. شنو نقدر ندير؟ نقدر هذه اللي بغيت نسيبريمي ما عنديش مشكل. فوالا ونجي من هنا نعطيه حتى هو نعطيه غايون لا ميم شوز حتى هو. خاصنا نرجع للديسان. الغايون ديالو هو ار 47. فوالا شحال نعطيه 47. وهاد اللين كونطرانت جيوميتريك فيرتيكاليتي ساليش معاه غير هو هذا وهذا وهذا. هذا ما نضيعش مع الوقت حيت غادي نسيبريميه. مالو خاصو يكون غير مقطع غير اليمون دو كونستركسيون. نسيليكسيونيه ونجي كليكي على هادي كليك. فوالا صافي نجي نكمل دابا ديريكتومون كنشوف على انه هنا عندي ساكل وهنا عندي ساكل. هادي ما نضيعش معها الوقت بزاف. دونك واش ما دايرش شي خطا؟ واش ما دايرش شي خطا؟ اوكي نكمل. دونك دوبل كليك على ساكل. هنا ما غاديش نضيع الوقت بزاف. ديريكتومون نجي في هاد البلاصه اللي التقاطع بين هذا وهذا ناخذ الساكل ديالي. مي هادي باقا ماكتيفي خاصني نديزاكتيفيها. كليك هنايا. دونك واخا ديزاكتيفيتها ما عطاتش دونك غنعاود كليك على هادي عاد كترجع. فوالا غادي ناخذ كوطاسيون
الساكل ديالي نرجع نشوف شحال 14. فوالا دونك دوبل كليك غنعطيه هنا 14. هادي غنشدها هي نيت سيميتري مع هذا فاصل. دونك غادي نجي هنا عاوتاني اخر شنو ندير سيركل، ناخذها غير من هنايا ما كاينش اشكال، ناخذ لا كوطاسيون ديالها 14 ها هي فوالا. هاد السيركل هادي الا رجعت ديسان هي نفسها هي هادي سيميتري بارابور هاد الاكس اللي بيناتهم ديستونس ديال 52. دونك سي سامبل غادي نشدها هي نين نسيليكسيونيها سيميتري مع هاد الاكس فوالا. غنشد دابا السونطر ديال هادي مع هذا بالو كونترانت جيومتريك كونسيدونس. وشنو اخر ديستونس اونتر ما ديستونس بين فوالا ما بين اونتر لي اونتر لي دو سونتر. دونك دوبل كليك على هذا 52 ما حتى لهنايا. هذا وي صافي درت فيها صافي. فوالا دونك حتى لهنايا حنا كنرسمو غير الدوبل دونك ما كاينش اشكال. دوبل كليك على ايفاسور او لا لا دوبل كليك على ايفاسور سيبريمي هذا سيبريمي هذا سيبريمي هذا هذا اللي هنا هذا. دونك هذا حتى هو هذا اللي هنا وهذا هنايا هذا ما تسيبريميش. الا سيبريميتيه دونك ما طلع والو، مي الا سيبريمينا هذا حتى هو ما طلع والو حيت بقى التراجيكتوار ديالو هنا. مي احيانا الا سيبريميتيه يعني حيت هذا مكريه واحد العلاقه بينه وبين هذا دونك ما طلع والو. نكمل. دونك حتى هنايا وصلنا لابارتي الثانيه سورتي ديسكيس اكستروزيون. غنرجع للديسان بشحال الاكستروزيون. هاد لابارتي هي نفس درنا لا فيد كوب يعني هي اللي كاينه الفوق 16 فوالا 16. الا درت ابيرسي كتعطيني اوكي ولكن درنا خطا اللي هو خلينا هاد البلاصه مسدوده. بوش. دوبل كليك على اسكيس لا ماشي بوش. دونك هنا غنشد غير هذا اللي هنا اللي هنا بروجيكسيون دي زيليمون 3 دي على هاد الشكل. غادي ناخذ دوبل كليك على ايفاسور سيبريمي هذا سورتي ديسكيس فوالا ما كاينش المشكل. نجي نكمل. دونك حتى لهنايا كلشي مزيان. دونك شنو غادي ندير هنايا غادي تردوا معايا البال مزيان في واحد القضيه ديال ليكستروزيون. ردوا معايا البال حلوا معايا دماغكم يمكن نقدر نكونوا اول مره نشوفوها. دونك هنايا الا جيت اول حاجه غادي ندير غناخذ يعني بلون حتى لهنا غنديكالي واحد البلون نجيبو لهاد البلاصه. باش نجيبو لهاد البلاصه تو سامبلومون هنا عندي واحد ديستونس ديال 170. دونك 170 الا قسمتها على جوج هي دونك 35 بليس 50 هي 85 فوالا ياك 85 هي هذيك 35. هي هذيك. دونك فوالا غناخذ واحد البلون غنديكاليه من هاد منين ما غنديكاليش من هاد السيرفاس غنديكاليه من هاد البلون هذا اللي كاين الوسط. غندير انفيرسي ديريكسيون فوالا غادي نقول ليه 85 ابيرسي اوكي. غناخذ هذا غناخذ فيه اسكيس على هاد الشكل. غندير في نورمال ديالي ماشي في نورمال سونطريتو كي تجي لا بياس اللي عندي في نورمال باش تدور عليا شي اخرى. اول حاجه نبدا بها ارسم هاد لابارتي كامله دقه واحده بهذا حتى هو هاد لابارتي كامله ارسمها دقه واحده. كيفاش نجي نشوف ما كاينش مشكل. اول حاجه غنشد هاد السيركل هادي ديجا مرسومه عندي
هادي غندير لها بروجيكسيون دي زيليمون 3 وي بغا يهضر شي حد يهضر ما كاينش اشكال. نعم سامخ حتى واحد. مرحبا. دونك هنا ناخد سيركل اخرى ديال هاد السيركل الاخرى تو سامبلومون هي هادي اللي الديامتر ديالها 60. دونك فوالا غادي نجي هنا ناخد سيركل دوبل كليك 60 فوالا نجي نكمل. شنو اخر عندي هاد الديامتر هذا الكبير ها هو راه عطيني درجه ديامتر وغتشوف هاد البلاصه هادي يعني هنا راه الا جيتي في هاد الفيدكو غتلقاها السيركل شحال الديامتر ديالها فين هو الديامتر ديال السيركل ديالها ها هو هاد 170. دونك غناخد سيركل على هاد الشكل 146 كليك. الا لاحظتو حتى هنايا شوفوا هاد السيركل جات خارجه شويه على هاد البلاصه. الا رجعتي للديسان غتلقى حتى هاد البلاصه الا كبرناها راه غتلقى كيبينوا لك كومكوا خارجه هاد السيركل على هاد البلاصه. دونك كيما انت كتفيغيفي شفنا شويه فيزيال. دونك هنا نجي شنو باقي ليا بقى ليا والو بقاو ليا غير هاد لي ترو هاد لي ترو نقدر نصاوبهم دابا نيت كيمشيو ليا ها هما عاطينك هنا ديامتر ديال 16 بروفوندور ديال 18 4 ديال المرات وكيمشيو ليا واحد الساكل ديال 110. فوالا اول حاجه نفكر فيها هنا هي انني خاصني ناخذ ساكل ديال 110 بحال هكا نقول لها بحال هكا كليك على هذه ديريكتوم باش يعطي لي دو كونستراكسيون كليكي في ليكرون هنا عاد نجي ديزاكتيفيها. فوالا من بعد كليك على الساكل غنجي ناخذ ديريكتومون السونتر ديالها مع هاد السيركل هادي. وهنا ما خاصكش تفكر بزاف علاش هنا عندك ساكل هنا عندك ساكل وديريكتومون هما قال لك 4 ديال لي ساكل يعني جوج اخرين يكونوا هنا وهنا واحده اخرى. دونك شنو خاصني نجي ندير غنجي اولا كارت اجي جيستيوني دي طاج زيد فوالا. دونك اجي هنايا غنشد هاد السيركل هادي سيميتري بارابور هاد الاكس هذا هاد لي دو سيميتري تا هما بارابور هاد الاكس. فوالا غادي ساليت دابا دوبل كليك هاد السيركل شحال الديامتر ديالها دوبل كليك رجع الديسان هنا عاطيني 16. فوالا 16 شنو اخر هنايا غادي ناخذ تو سامبلومون غير اكس على هاد الشكل هذا ها هو اكس. وهنا غادي ناخذ هاد الاكس هذا ما عندوش معنى ملي خديت هنا الوسط اول حاجه. دونك ناخذ اكس من هنا لهاد السونتر هذا اللي كاين هنا ها هاد السونتر هذا تو سامبلومون وغادي ناخذ واحد لونغل اونتر هذا وهذا دوبل كليك هاد لونغل شحال فيها تو سامبلومون 45. 45. صافي ما خاصكش تفكر بزاف حيت هنا هاد اونتر هاد الاكس وهاد الاكس 90 يعني الاكس الوسط اللي بيناتهم ياخذ لونغل ديال 45 مي باقي لي داكشي بالبيض علاش او لا لا. دونك هاد الساكل هادي ما 110. عطيتهاش الديامتر ديالها. دونك هادي دوبل كليك 110 كلشي يولي ليا بالفيغ ساليت مع هادشي سورتي ديسكيس حتى هنايا غادي نجي داكشي غادي يبان لي دابا شويه ملون شكون واقعي علاش حيت الا جينا هنا رجعنا للديسان هنايا راه عندي هنا واحد الكاط ما نساوهاش وانا رسمت هاد لي باغي مع بعضياتهم. فوالا كاينش اشكال. غادي نجي اول حاجه غادي ندير اكستروزيون بوطون 3 ديفينيسيون دي بروفيل غنقول لي بغيت هذا وهذا بوغ المومون اوكي ماشي مشكل. هنايا رد البال هذه الا درتي لي اكستروزيون عادي لهاد البلاصه يوقع لك مشكل علاش
حيت هاد البلاصه لابارتي اللي هي فيها غيو، دونك امبوسيبل هادي وهادي يتلاقاو. دونك ديما في هاد البلاصه غض البال، خاصك ما تعطيش لونغور، خاصك تجي هنا تعطي جيسكا سويفون مثلا. الا عطيتي جيسكا سويفون تعطى ديريكتومون، ها هي كيبان لكم بوالا لقات على هاد البلاصه اللي هي فيها الغير. فوالا ابيرسي داكشي مزيان. اوكي نجي نكمل. غناخد اكستروزيون الثاني، ناخد فيه شنو غناخد فيه بوطون دروا ديفينيسيون دي بروفيل. غناخد هاد لي سيركل على هاد الشكل، وناخد هادي لابارتي اللي كاينه هنا. مي هنا خاصني هاد الكاطخ نرد لها البال باش نخلي هاد البلاصه. دونك سي سامبل، شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون نفاليدي بعدا شحال ليكستروزيون ديالها، شحال ندير ليكستروزيون ب18. فوالا دونك هنايا غادي نجي غندخل بليس، ياك هانتوما بليس، وهنا في اللونغور 4 موان 4. انا عطي موان 4. الا عطيت 4 كيزيد ليا لا ماتيير، اما الا عطيت موان 4 غيتنقص ليا لا ماتيير. ها انت لاحظ شوف كيديكالا كتنقص، كتنقص كيديكالا بواحد موان 4. الا ديكاليت هنا بموان 4 وهنا خاصني شحال نعطي 18. مي هذيك موان 4 كتنقص ليا ديريكت واحد 4 كتنقص ليا من هاد 18. يعني شنو خاصني ندير؟ هاد 18 خاصني نزيد عليها 4 اخرى باش تولي ليا 22. متفقين؟ دونك هنا فاش كتعطيها 22 ماشي 22، هنا راه 22 موان هاد الكاطغ هادي اللي كاينه هنا اللي هي 18. واش متعرفين؟ وي متفقين. دونك هنا ندير اوكي صافي ديريكتومون كتعطاني هنايا. نجي لهاد ليسكيس هذا ندير ليه بحال هكا بوطون دروا كاش كيتكاشا. دونك هنا عندي غايون ديال 5، هنا عندي غايون ديال 2، غايون ديال 2. فوالا ما تعطاش بزاف. كونجي هاد البلاصه هادي مع هاد البلاصه غايون ديال 2. اوكي كونجي خد هاد البلاصه هادي غايون ديال 5. فاليدي صافي ما بقى لي والو. تو سامبلومون دابا كليك على فونكسيون سيميتري ياك، ما تفكرش بزاف، ما تلفت لا هكا لا هكا، جي ديريكتومون كليك على السيرفاس اللي عندك الوسط اللي هي هادي وفاليدي صافي وسريع. دونك هنا كنكون وصلنا لا فان ديال السيونس ديالنا. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، تبارك الله عليك الله يحفظك. نتمنى تكونوا ديما تتكون اي بي اس سيميتريك، ديما نسمعوا هذا النص حسن. كتسهل عليك. اه دونك هذا حتى انا مكان درت ريفوليسيون. وي عاد وصلت ريفوليسيون. لا ما لفوق. كاينش اصلا ريفوليسيون. تقدر لا دير انا ريفوليسيون ديال هاد لابارتي درت ريفوليسيون وهاد لابارتي لابارتي وهاد ديال لابارتي وهاد لابارتي. فوالا تقدر دير لهم خليت الفوق ريفوليسيون.